بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. أهلا بيكم في بث مباشر جديد. يا رب دايما تكونوا بخير وبصحة وسلامة يا رب وبألف خير. موضوع النهاردة موضوع مؤلم وموضوع كارثي وموضوع أنا حبيت اللي أنا قلت أنا لازم أتكلم فيه ومش هسكت عنه. أنا لمحت ليه قبل كده أكتر من مرة، بس النهاردة خلاص الواحد فاض بيه لان الموضوع تخطى كل الحدود وكل الاعراف حتى الدينيه كمان. تخلي الاب على ابنائه والرجوله المزيفه اللي بيدعي ليها البعض او الغالبيه العظمى. طبعا انا هتكلم بقصص من الواقع، لان اللي خلاني ان انا اتكلم وافتح الموضوع ده بالذات هو مواضيع جات لي وقصص من الواقع لاكتر من موضوع. خلينا نبتدي مع بعض، واللي ما تنسوش اللي يخش يقول لي الصوت كويس والصورة كويسين يا جماعة بالله عليكم. انا هبتدي على طول وهحاول مش هنتظر الناس اللي هتخش علشان الموضوع ما يطولش وياخد مننا فترة كبيرة. واللي حابب اللي هو يشوف الفيديو من الاول وجديد هتلاقيه موجود هنا على الصفحة عندي على الفيس وعندي على قناة على اليوتيوب. بسم الله. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. للأسف الشديد ما بقتش ظاهرة. هو بقى طبيعي جدا ان احنا نسمع كتير جدا. زوج طلق زوجته ورماها هي وولادها وما عادش يعرف عنهم اي حاجة. ايوه، ما يعرفش عن ولاده اي حاجة. ما يعرفش عن ولاده هم يعني يعرف الاسم، ما يعرفش سنهم كام سنة، ما يعرفش هم بيدرسوا في ايه، ما يعرفش عنهم اي حاجة. علاقته بيهم مقطوعة او شبه مقطوعة نهائي. ايه المشكلة بقى؟ ما هنا المشكلة خلينا ابتديها من الاول خالص في الرجولة المزيفة اللي يدعي بها الكثير. كتير جدا يقول لك اصل انا راجل، والقوامه بتاعت الرجوله وعقده السيد. والله دول كلهم عندهم نواقص وعندهم اضطرابات نفسيه، اضطراب الشخصيه الساديه على فكره يعني. لان في ناس عماله بتبحث عن القوامه ويبحث انا القوامه اين حقوقي انا كراجل. الست مش عارف ايه. يا حبيبي تعالى الاول ان حضرتك مؤهل انك تتجوز تاني. يا ده انا عمال اندب واقول من بالك سنين في الموضوع ده. هل كل الناس مؤهله للجواز؟ الاجابه لا. يا جماعه في حاجه اسمها تاهيل فكري، في تاهيل ثقافي، في تاهيل حياتي، تاهيل انك تعرف يعني ايه رجوله، تعرف يعني ايه رجوله، يعني ايه زوج، يعني ايه مسؤوليتك كزوج، يعني ايه اب. انا دايما بقول احنا بنتجوز ولسنا مؤهلين للجواز وبنربي ولسنا مؤهلين للتربيه. الكارثه والمشكله الكبيره بقى اللي بتجيلنا في النقطه دي ان احنا بنتجوز ولسنا مؤهلين للجواز. النهارده يعني انا هعتبر الموضوع واحده واحده. دلوقتي حضرتك كراجل ايه صفات الرجوله بالنسبه لك؟ هل الرجوله انك تكون المسيطر؟ هل الرجوله انك الكل يسمع كلامك، ما فيش حد يتكلم نص كلمه ولا حد يراجع وراك لو اخطأت ولا الكلام ده كله؟ هل هي دي الرجوله؟ هل الرجوله انك تشرب سجاير وتعاكس في نسوان وانك تتجوز واحده واثنين وثلاثه واربعه وترمي؟ هل هي دي الرجوله؟ هل الرجوله انك ترمي ولادك ما تعرفش عنهم اي حاجه ولا انت قريب منهم؟ هي دي الرجوله؟ هي دي الرجوله؟ هي دي النخوه؟ يعني انا بتكلم وانا كل مرار، لان ده للاسف الشديد ناس كتير بتدعي ليه. زي ما في نسويه بيدعو، في ستات بتدعو للنسويه والفيمينيست والكلام ده، في رجاله بتدعو برضه للرجوليه طب دي فيمينيست، ده بتدعو مانيست مانيست ولا اقول عليها ايه؟ ما هو الاثنين عندهم خلل. الاثنين عندهم خلل في دينهم، خلل في افكارهم، خلل في ثقافتهم، خلل. الاثنين غلط. في حاجه اسمها السويه.
الامه السويه، انك تعرف ما هي حقوقك، ما هي واجباتك، ما هي هويت هويتك ايه. انت كراجل، انت كست، انت لازم تعرفوا يعني ايه رجوله ويعني ايه انوثه، يعني ايه تكوني ست، يعني ايه تكون راجل بالاصل بتاعك، مش بالتزوير اللي انت بتزوره. مش راجل في البطاقه وست في البطاقه وتيجي في ارض الواقع انتوا غير كده تماما. ما هو ده للاسف اللي وصلنا النهارده، اللي حياتنا بقت متدمره، ومجتمعنا بقى في انهيار تام. بسبب ايه؟ بسبب ده بسبب ان مفيش رجوله، بسبب مفيش انوثه. تيجي النهارده تكلمنا عن الرجوله، اين الرجوله؟ فين الرجوله النهارده في حياتنا؟ كم راجل بيتحمل مسؤوليه؟ قليل جدا على ما رحم ربي. كم راجل بيغير على اهل بيته؟ النهارده لما تلاقي الراجل بيعملوا افراح، هو لك اصل انا راجل. راجل بيعمل افراح ومراته بيسمح لمراته اللي هي خلاص بهمات مراته، فرح مراته اللي هي تنزل بزينتها، بكامل زينتها، والناس تبص لها، تنزل معاه في الشارع بلبس بنطلون، باللبس الضيق، بتسييبه الشعر، ويقول لك اصل انا راجل. لا يا حبيبي، انت دايوس، دي مش رجوله. لا يدخل الجنه دايوس. قالوا وما الديوس؟ الرسول قال الذي لا يغار على اهله. الدياسه في الجواز، دياسه بنتك اللي بتنزل بشعرها وبتنزل بلبس ضيق وانت سامح بكده، بنتك اللي بتنزل صورها على السوشيال ميديا، ومراتك اللي بتنزل على السوشيال ميديا، واختك اللي بتنزل على السوشيال ميديا، وتقول اصلا الرجوله. فين الرجوله؟ فين الرجوله في مسؤوليتك لاولادك؟ وهنا منبت الفرس النهارده، انك هتيجي تقول لي حضرتك راجل صح، حلو، انا كبرت يا جماعه وعايز اتجوز، جميل جدا، خلي حضرتك مؤهل للجواز. انت تعرف يعني ايه حقوقك وواجباتك؟ اتخيلوا كده معايا، يعني انا هفترض كده حضرتك اتجوزت، حلو الكلام، وما شاء الله ربنا رزقك بذريه، جميل جدا. ماذا فعلت للذريه دي؟ انت عملت ايه للذريه دي؟ ربنا رزقك بولد، ربنا رزقك ببنت، عملت ليهم ايه؟ انت عملت ليهم ايه؟ انا بتكلم هنا عن راجل، انت عملت لذريتك دي ايه؟ ها، فين التربيه اللي حضرتك استعديت ان انت تربيها لاولادك؟ مش انت الراجل وانت القائد وانت القوامه وانت حضرتك تعرف ايه عن تربيه الابناء؟ تعرف ايه عن تعاملك مع اولادك؟ انا عايز اسال كل اب وكل ام، مع ان الفيديو ده خاص بالابوه، بس لكل ام، هل ولادك بيثقوا فيك؟ هل ولادك بيثقوا فيك؟ هل تعرفي كل شيء عن ولادكم؟ هل ولادكم بيكملوا معاكم باريحيه؟ هل ولادكم بيكملوا معاكم بكل ثقه؟ هل ولادكم تعرفوا مشاكل ولادكم ايه؟ بتعرفوا تطبطبوا على ولادكم؟ تعرفوا تحلوا مشاكلكم مع ولادكم؟ ولا هو الموضوع انتوا في وادي وهم في وادي تاني؟ ما بتقولوا لي، قولوا، حد يتكلم، حد يرد عليا. الغالبيه العظمى بقت دلوقتي ايه؟ العيال في وادي وابوهم وامهم في وادي تاني خالص، ونيجي نطلب بعد كده ايه؟ ولادي ما بيسمعوش كلامي، ولادي ما بينفذوش كلامي. طب ما حضرتك هل بريت ولادك عشان ولادك يبروك؟ يعني اتخيل معايا كده، انت بعيد عن ولادك. يعني انا بتكلم دلوقتي في اب وام جوه البيت، والاب بيهرب من البيت اصلا، بيجي من الشغل، بيروح الشغل، ايوه بيشتغل لهم، بيرجع من الشغل، بيرجع يعمل ايه؟ اما ماسك الموبايل، اما بيتفرج على التلفزيون، او على القهوه مع اصحابه. ايوه، هو في الثلاثه دول. طب فين الحقوق اللي عندك اتجاه مراتك واتجاه ولادك؟ مش موجوده. هل بتقعد مع مراتك؟ هل بتقعد مع ولادك؟ هل بتقعد تتكلم مع ولادك؟ امتى اخر مره اتكلمت مع ولادك؟ امتى اخر مره عرفت ولادك؟ انتوا اغلبنا ما يعرفش عن ولاده حاجه، ما يعرفش ولاده بيحبوا ايه، بيكرهوا ايه، نفسهم في ايه. ده للاسف الشديد ده اللي بيحصل في حياتنا، ده اللي بيحصل دلوقتي في زماننا. النتيجه اللي حياتنا بتخرب، النتيجه اللي مجتمعنا بينهار. العيال بتجري بتهرب ليه؟ بالعلاقات العاطفيه.
ما هو مش لاقينه في البيت. بالعلاقات الجنسيه عشان مش لاقيهم اللي يقومهم. بيروحوا للالحاد عشان ما لاقوش اللي يربوهم تربيه على الدين. تاني، العيال بتروح للحب بالعلاقات العاطفيه ليه؟ عشان ما لاقوش الحب جوه البيت. شباب وبنات ما لاقوش الحب جوه البيت. العلاقات الجنسيه عشان ما لاقوش اللي يقوموهم من البدايه ويعرفوهم يعني ايه شهوه وازاي يتعاملوا مع الشهوه. بيروحوا للالحاد عشان ما لاقوش التربيه الدينيه اللي تربيهم عن الحلال والحرام، اللي تربيهم على القران. لما راح الراجل لسيدنا عمر اشتكي ابني بيعصيني، الابن جه قال له ايه من ضمن اللي قاله له؟ ولم يعلمني شيئا من القران. ده غير الزوجه اللي اختارها له غلط والاسم اللي اختاره له غلط، وغير كده ما ربوش تربيه صح. فسيدنا عمر راح جاي ضرب الاب بالقربان وقال له عصيته قبل ان يعصيك. احنا بندور على ايه؟ بندور على البر. دور على بر الوالدين. يطلع الامام في المسجد بر الوالدين وبر الوالدين. طب فين بر الابناء؟ فين بر الابناء؟ فين بر الابناء في يا مشايخنا؟ فين بر الابناء؟ فين اللي بيطلعوا بيتكلموا عن بر الابناء؟ مفيش الا مرحب ربي. ونادرا جدا لما الصوت بيطلع يقول يا كل اب وكل ام انتوا بتعصوا ولادكم قبل ما ولادكم بيعصوكم. لا، ده مفيش الكلام ده. مفيش عندنا الكلام ده. ونيجي في الاخر نقول الاضطرابات النفسيه ايه؟ يا جدعان انت في سلسله اضطرابات نفسيه بتيجي نتيجه التربيه الغلط للابناء. اغلب الاضطرابات النفسيه بتيجي نتيجه تربيه الاباء للابناء غلط. ده ايه؟ ده انا بتكلم دلوقتي فين؟ الاب ساكن جوه البيت. الاب في البيت اللي هو عايش معاهم، اللي هي اللوكاندا بتاعته. انا ما قلتش ان بعد كده لما يحصل خلاف بين الاب والام وتيجي للنقطه الثانيه بقى عشان هدمجها مع بعضها. نيجي للنقطه الثانيه. النقطه الثانيه ايه يا عم حسام؟ الاب والام حصل بينهم خلافات، لقوا نفسهم في وقت من الاوقات مفيش بينهم تفاهم. يا سيدي انا هعتبر معاك انك انت المظلوم وانك اسأت الاختيار. الاب يا عم الحاج انت اسأت الاختيار، والبنت او مراتك دي طلعت سيئه جدا وبنتي 60 في 70. حلو الكلام؟ قشطه الكلام كده، انا معاك اهو. حلو الكلام؟ تمام. واتطلقتوا انتوا الاثنين بعد محاكم وبعد طحنتوا بعض. السؤال هنا، هل خلاص كده بعد طلاق من مراتك خلاص حياتكم كده انتهت؟ بعد طلاق من مراتك خلاص كده مفيش حاجه توصلك؟ طب والابناء اللي بينكم؟ الابناء اللي بينكم بقى، ها ولادك بتعمل مع ولادك ايه؟ عارف سامع اللي في ناس هتقول لي ده بيحرموني من ولادي. طب واللي ما بيحرمش من ولاده؟ في ستات ما بتحرمش ولادها من ابوهم وبتسيبهم يتواصلوا مع ابوهم، لكن الاب بيبعد. ما فيش دور الاب. اقسم بالله انا جالي كميه شكاوى على مدار السنين اللي فاتت ومن ضمنهم لسه حاله النهارده. بابا مطلق ماما من واحنا صغيرين. بابا ما يعرفش عننا اي حاجه ولا بيصرف علينا شيلين. تمام كده. انتوا متخيلين لما يبقى البنت 20 سنه وحاجه و20 سنه وبتقول ابويا ما يعرفش عننا اي حاجه، انا اتخطبت وابويا ما يعرفش عني اي حاجه، كنت بتصل ابويا بيمنع. احد حبايبي، وانا مش هقول لك تلميذتي، انا مش هقول لك تلميذه من تلميذاتي، لا دي بنتي واختي، حرفيا انا بتكلم بجد، بنتي واختي ابوها ما حضرش فرحها. واحده تانية ابوها طردها من البيت. عشان كده انا بقول لكم انا بقيت اب قبل ما اتجوز واخلف. كان بيقولوا لي يا بابا انت الملجأ الوحيد اللي لينا، انت الامان والاب لينا. عشان كده كانوا بيعزموني على خطوبتهم او فرحهم وبيعرفوني على خطابهم. انا بتكلم هنا على البنات لان ما بكلمتش على الولاد.
بتكلم على البنات، شفت بنات لان اغلبهم بنات. الاب بتقول لي انا بتصل بابويا، ابويا بيقفل في وش السكه. انا بحاول اتواصل مع ابويا وبحاول ان انا بر واعمل كل حاجه، ابويا ما بيتواصلش معايا، انا اللي على طول انا اللي بتصل بيه من وقت للتاني. ده ليه؟ عشان برا بابويا. في الوقت ده، في الوقت انتوا متخيلين لما الابناء بيبقى حالهم كده من غير اب؟ الاب فين؟ بنفس النص. ابويا شاف حال، ابويا شاف حياته، راح يتجوز وخلف وعايش مع مراته التانية ومع اولاده التانيين، انا ما اعرفهمش. يعني اخواتي المفروض الاخوات من الاب انا ما اعرفهمش وما يعرفونيش. انتوا متخيلين؟ هي دي الرجوله، هي دي النخوه. يعني اللي عايشين معاك في البيت دول ولادك، واللي انت سبتهم ورميتهم في الشارع دول مش ولادك؟ هي دي الامانه اللي ربنا امرك بيها. هي ده اللي النبي عليه الصلاه والسلام قال كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. اين المسؤوليه في رعيتك؟ اذا كان مراتك، اذا كان طليقتك مفيش بينك وبينها، خلاص الموضوع انتهى بينكم، فانت في حاجه اسمها ولادك. ولادك فين؟ تربيتك لولادك، فين متابعتك لولادك، فين مصاريفك لولادك، فين قربك لولادك النفسي. لا، الموضوع تخطى كل الاعراف وكل الدين وكل التوقعات، تخطاها. لما يرمي ولاده، حرفيا رمي ولاده. لما يجي لي يا جدعان انتوا عايزين اكتر من كده ايه؟ لما يجي لي شباب ويجي لي بنات، يعني احدهم في مشكله انا عرضتها من فتره ونزلت على جروبات. يا جدعان بتقول ابويا وامي اتطلقوا، ابويا مش عايزني وامي مش عايزاني. هو في اكتر من كده ايه؟ يعني ايه مش عايزيني؟ امال انتوا جبتوني الدنيا ليه؟ مش عايزيني؟ انتوا متخيلين؟ هو انت عارف في حد يقول لك طب انت بتتعصب ليه؟ ما هو حاجات تحرق الدم، حاجات توجع القلب وتجني القلب. لما تلاقي بوست كده نازل في جروب انا محتاجه مكان اعيش فيه، ابويا وامي مش موجودين، ابويا رميني وامي رمياني، هي اتجوزت وهو اتجوز ومفيش حد بيتحمل مسؤوليتي. يا صلاة النبي، ايه ده؟ ايه اللي بيحصل ده؟ ويقول لك اصل انا راجل. فين الرجوله؟ فين الرجوله وانت غيرتك انت رامي ولادك؟ فين الرجوله وانت رامي ولادك؟ فين الرجوله وانت بتحرم ولادك من الميراث؟ انتوا متخيلين؟ رامي ولاده. ده في اللي رامي ولاده ما يعرفش عنهم اي حاجه، ده في اللي رامي ولاده وحرمهم من الميراث، كاتب كل املاكه بمراته التانيه وولاده التانيين عشان دول ما يورثوش منه حاجه. ده مش شغل مجانين، ده شغل قله الدين نهائي. ونيجي نشتكي فين بر الوالدين؟ المجتمع عليه فيه فساد ومنتشر فيه فساد، ما هو طبيعي عشان ما فيش دين يحكمنا. في رجوله مزيفه، في دين مزيف، مفيش قوامة حقيقية. القوامة دي مش تفضيل، القوامة دي مش تفضيل، ربنا ما فضلنيش انا كراجل اللي انا بقيت قوامة. دي مسؤولية هتحاسب بيها امام الله. دي مسؤولية اللي انا هتحاسب على مراتي وهتحاسب على اولادي واخش النار بسببهم. يمسكوا فيا رقبتي يوم القيامة كده، ما علمتناش حاجة، ما صرفتش علينا، انت السبب في اللي احنا وصلنا له. اب طرق مراته ورمى ولاده وسافر بره عايش حياته، وبيطالبهم بعد كده اللي هم يوم ما يجوا يكلموه بأدب واحترام. على اي اساس؟ هو انت ربيتهم اصلا؟ هو انت كنت معاهم؟ لما تلاقي حد بنت قاعده بتشتكي له وبتعيط له بمنهاره في العياط، نفسي احس بحنيه الاب، نفسي احس بالاحتواء. انا بقيت ابعد عن صحابي البنات، عن صحباتي البنات بسبب تعاملاتهم ابوهم معاهم عامل ازاي. بقيت الجو الاسري دي نفسي احس بيه.
ليه؟ ما هو عشان كده اب خان امانه، اب خان الامانه، بعد عن ولاده، بعد عن ولاده البعد الكامل بقى اللي هو رميهم، ما يعرفش عنهم حاجه، ويجي في الاخر يطالبهم بعد ده. فين انت؟ ما بتتواصلوش معايا ليه؟ ايوه، وانت ما بتتواصلش مع اولادك ليه؟ ما بتتواصلش مع اولادك، ما بتتواصلش مع اولادك ليه؟ ما بتقابلهمش ليه؟ فين حقهم عليك؟ ونيجي نتكلم نقول لك اصل الرجوله، اصل القوامه. قوامه فين؟ فين بر والدين؟ فين بر والدين؟ وانت ازاي تتكلم مع ابوك كده؟ ايوه، وانت حضرتك عايزه يتكلم معاك ازاي؟ وانت رميه، ما بتصرش عليه، ما تعرفش عنه اي حاجه، انت غريب عنه، انت غريب عنه. لما يجي حد يشتكي لي يقول لي المفروض يعني مشكله من ضمن مشاكل، عرف اللي ابنه اتجوز واللي كان وكيله كان خاله، وكيله كان خاله. ليه يا عم الحاج؟ لما جيت اسمع شكوى من الواد، رمينا يا دكتور حسام، رمينا يا مستر حسام، رمينا. ما يعرفش عننا اي حاجه، ما يعرفش عننا اي حاجه، عمره ما صرف علينا قرش. ما نعرفش شكله بالسنين. ايوه، ما نعرفش شكله بالسنين. ممكن حد من ولاده مات ما يعرفش عنه حاجه. وتيجي تقول لي عايز بعد كده اللي انا اعرفه ويكون وكيلي؟ لا، لا. ما دي كارثه، دي كارثه من ضمن الكوارث اللي بتقابلنا واللي احنا عايشين فيها. كارثه لما تلاقي اب يتنازع عن مسؤوليته كأب، ويشوف مزاجه ويشوف هو اللي في دماغه هو، وسايب ولاده مرميين، ما يعرفش عن ولاده اي حاجه. لما تلاقي بنت بتقول لي ما بناكلش، انا بنقعد بالايام ما بناكلش يا دكتور، ما بنقعد بالايام ما بناكلش، ما فيش فلوس في البيت، امي بتحاول تشتغل وانا بحاول ان انزل اشتغل، مش لاقيه. يعني احد الناس اللي انا بحبهم، ابوها رميها حرفيا، رميها، ما بيصرفش عليها، ما بيصرفش. انتوا متخيلين؟ بتقول لي انا شايله هم جوازي، انا لما هاجي اتجوز انا ما عملتش اي حاجه لجوازي، فلوس اللي انا بشتغل بيها بصرفها عليا وعلى امي، مفيش مساعده، مفيش حد بيساعدنا. واحده تانية بتقول لي وفي قمه الانهيار والعياط، قمه الانهيار والعياط، بتحكي لي عن حياتها وعن كميه العلاقات العاطفيه اللي دخلتها، والعلاقات اللي كانت شبه جنسيه. كان بتقول لي كده، ما لقيتش اب يحتويني، ما لقيتش اب يطبطب عليا ويديني يشبعني شويه من الحنيه. ابويا رميني، ما يعرفش عني اي حاجه، بقالنا سنين ما اعرفش عنه اي حاجه، ما بيتواصلش معايا. ده مين؟ ده اسمه اب. انتوا متخيلين؟ النبي عليه الصلاه والسلام لما كان كان واقف مع صحابي، وكان الحسن والحسين بيحضنهم ويبوسهم، فالصحابي ده، انتوا متخيلين؟ استغرب، انت بتحضن ولادك يا رسول الله، احفادك وتبوسهم؟ والله انا ليا، انتوا متخيلين؟ ده المفروض جاي عشان النبي هيديله ولايه يوليها، يمسك الولايه دي، يمسك مسؤول من مسؤوليات. انتوا متخيلين معايا الموقف ده عامل ازاي؟ فيقول النبي انا ليا 12 ولدا لم احضن منهم احدا قط، ما حضنش حد من ولاده ابدا، ال 12. النبي بص له بغضب وقال من لا يرحم لا يرحم، من لا يرحم
لا يرحم. من لا يرحم لا يرحم. قال له، وبعد كده يعني في اقوال للحديث او الموقف ده، قال له انا مش، اذهب يا رجل، انا مش هوليك على حاجه. اذا كان انت ما كنتش حنين على اولادك، هتكون حنين على المسلمين. ما ولوش. الموضوع عمره ما كان بشده وبقوه، وانك قلبك يكون قوي وانك تكون صلب. لا، انك تكون بتتعامل مع ولادك ازاي، وانك تكون رحيم بولادك ازاي. اذا كان احنا بنقول عندنا الاقربون اولى بالمعروف، فاولى بالمعروف ولادك اللي من لحمك ودمك، اللي انت المفروض تكون مسؤول عنهم. مسؤوليتك عنهم مش في اكل وشرب ولبس ودراسه وبس، ده في تعاملاتك معاهم، في حبك واحتوائك وتقديرك ليهم. ان بسبب ده بيجي لهم اضطرابات نفسيه وعقد نفسيه. لما تجيلي بنت وتقول لي انا خايفه ان انا اتجوز، عشان خايفه ان جوزي يعمل معايا زي ما ابويا ما عمل معايا. انا مش عايز اولادي يكبروا يمروا بنفس اللي انا مريت بيه. لما يجي لي ولد يقول لي انا مش عايز اكون زي ابويا اللي رمانا، انا خايف ان انا اعمل كده مع اولادي، انا مش عايز اتجوز عشان ما اعملش كده مع اولادي. ايوه، ده اللي احنا فيه. لما يتربى تربيه زي كده. عندنا بقى من ضمن الكلام اللي بيتقال والعيوب اللي بتتقال، ده تربيه مرض. ده المعنى الدارج عندنا كمصريين، يقول لك تربيه المرض دي اللي هي التربيه الخرعه، اللي هي مش التربيه الصح، ده تربيه مرض. المقصد في التربيه دي هي اساءه. ايوه، لما دي تربيه مرض، امال فين تربيه الراجل؟ ايوه، انت كراجل فين تربيتك؟ لما انت بتقول وشايف ان دي اهانه، اللي ده تربيه مرض، ايوه، فين تربيتك انت كراجل؟ الست مش عليها التربيه لوحدها. المفروض الراجل والست الاتنين بيربوا ولادهم. الابن محتاج الاب ومحتاج الام، ومحتاج احتواء الاب ومحتاج احتواء الام، محتاج حكمه الاب وشده الاب، واحتواء الام وحنيه الام. محتاج التوازن، الاب يشد الام ترخي، الام تشد الاب يرخي. التوازن اللي مش موجود في مجتمعنا وفي تربيتنا. بيشتكوا ليه اللي ولادهم عصاه، واللي ولادهم عندهم اضطرابات نفسيه، واللي ولادهم. ما هو بسبب كده، بسبب البلاوي السوداء اللي احنا بنشوفها في حياتنا، بسبب اللي احنا كمجتمع، يعني للاسف مجتمع مسلم، للاسف، والله للاسف بقينا بنقلد الغرب. الاب يرمي ولاده على باب مسجد ويسيبهم يمشوا وعادي. بقى ده عندنا. انتوا متخيلين لما تلاقي، عرفت من فترة بنت شابة لقوا في صندوق زبالة في القاهرة، في أحد ضواحي القاهرة، طفلة صغيرة، طفلة لسه رضيعة، مرمية في صندوق زبالة. انتوا متخيلين؟ وفي رسالة جنبها كده داخلة: أنا أسفة، أنا مش هقدر أصرف عليها، وأبوها رماها وسابنا. إيه تعليقكم انتوا على ده؟ نفسي إيه تعليقكم؟ ما هو ده من ضمن الحاجات. لما تلاقي من تلامذتي الناس اللي أنا بحبهم، أب متخلى عنها تخلية تامة، ما يتعاملش معاها. أب بينه وبين بنته، أنا بتكلم في البنت، مصانع الحداد، زي ما يقولوا لك كده، هي بتحاول تبر وهو بيقطع.
لدرجه انه كل ما تتصل بيه مراته يخلي مراته اللي هي ترد عليه وتشتمها وتهزها وتقفل في وشها السكه. اب ما بيصرفش على بنته، ما يعرفش عنها اي حاجه وقطع علاقته بيها. ده انا شفت، انتوا متخيلين ده بنات؟ البنات دي هتعمل ايه؟ البنات دي لولا ستر الله عليهم، البنات دي كانت سكتها كانت شمال الشمال. ابسط حاجه تقول لك انا ما لقيتش حد يصرف عليا فبقيت كده. ابويا رماني وسابني ومشي، وامي مش قادره تصرف فانا اللي اضطريت انزل اتصرف اعمل اللي انا عايزاه. لما تجيلي بنات وستات متجوزين، مش بنات بس، ده ستات متجوزين، جيت تقول لي بص انا ما لقيتش اب يكون حنين عليا ويفهمني ويوعيني، ولا ام. معلش انا بخش اسالك كتير، قلت لها بص يا بنتي اعتبريني ابوك وامك، اعتبريني ابوك وامك، اسالي براحتك هفهمك. ده الحل، ده الحل اللي احنا فيه. ناس كتير بتشتكي من المازوخيه، ما عشان عدد جزء من المازوخيه يا جماعه، جزء من اضطراب الشخصيه المازوخيه. ده بيجي نتيجه ايه؟ نتيجه عدم وجود تربيه سليمه، عدم وجود الاب هنا اللي بيدعم وبيقوي وبيعلم الرجوله وبيعلم قوه الشخصيه، فبيطلع الواد شخصيه ضعيفه مهزوزه خاضعه. اتعود على الخضوع. يعني في وجود اب مأساة، وعدم وجود اب مأساة اكتر. بسبب ايه؟ عدم التأهيل للجواز. وده على فكرة ده الغالب والمنتشر بقى دلوقتي في زماننا دلوقتي. يعني انا مش بتكلم في حالة فردية، انا بتكلم في حالات منتشرة في عالمنا العربي كله. يعني انا موجود عندي هنا من جميع دول العربية، ومن الدول العربية دي بيكلموني بنات بتخش تشتكي، بتقول انا بكره ابويا وبكره امي. ستات متجوزين بكره ابويا وبكره امي باللي بيعملوه، بيخربوا بيتي، بيخربوني، بيدمروني. انا تعبت نفسيا منهم، من الضغوطات اللي بيعملها عليا. وصلت لدرجه ان انا وقعت من طولي. شباب بقت بتهرب من البيت بسبب سوء تعامل الاب والام ليه. لما واحد جاي شاب في كليه جاي منهار في العياط بيقول لي نفسي احضن ابويا اترمي في حضن عيط، مش لاقي ابويا مع انه عايش معايا في البيت. واحد تاني انا اللي بقيت الراجل البيت وبقيت اب البيت بسبب ابويا سابنا ومشي، ما نعرفش عنه اي حاجه، اختفى من حياتنا. امي دي واحد تاني يقول لي امي دي، يعني امي دي بقت بتشحت بينا لحد ما كبرتنا، وصلت لدرجه بقت بتمد ايديها للناس، مش لاقيين ناكل، ابونا سابنا من غير ما فيش فلوس في البيت وما فيش حد بيساعدنا. واحده بتقول لي انا مريت باسوا تجارب في حياتي، من تحرشات ولمسات ومن رجاله، وكنت مضطر ان انا استحمل واللي انا واجه. يعني انتوا ارجعوا الفيديو انا عملته من كام سنه، ماشي، فضلوا التحرش بيهم عن القعاد في البيت بسبب حاجات زي كده. لما الضغوط النفسيه اللي وصلوا لها والمعايرات، ده مش بس كده، لا ده كده كمان، ده في كمان ايه، بعد الاب عن البيت. مسؤول البيت فين؟ مسؤوليه البيت اللي بتتشال بين الاب والام ما بقتش موجوده، بقى الاب يرمي على الام والام بقى تشيل لوحدها. بتخبط، بتخبط. واحده جايبي منهاره في العيط، انا والله انا خدوني من زي ما احنا بنقول من الدار للنار. خدوني من الدار للنار. ما بعرفش اربي. انا حاولت اللي انا اقدر عليه، لان هو جوزي سابني ورماني. اتجوزنا بعد كام شهر بعد ما خلفت، ماشي، ما اعرفش عنه اي حاجه. فجاه ما لقيتوش في البيت، ما اعرفش عنه اي حاجه، تليفونات ما فيش اي حاجه. واهله بقى بيقولوا لي ما نعرفش عنه اي حاجه، ومع الوقت بعدوا عني. بقيت انا ربي البطول، مش عارف اعمل ايه.
ونيجي في الاخر نيجي نشتكي. مجتمعنا بقى مجتمع عامل كده ليه؟ ناس كتير تستغرب بتقول لي ايه سبب الانتشار بالبنات بتوع التيك توك؟ بنات التيك توك، وانتوا شايفين التيك توك بقى يعمل ايه والبنات المنتشره فيه عامل ازاي؟ عشان عدم وجود اب في البيت، عدم وجود اب راجل في البيت، عدم وجود اب راجل واعي في البيت، عدم وجود اب يعني راجل واعي مسلم في البيت. اب اللي المفروض اول ما يخش، يعني اهم من المذاكره واهم حاجه انتوا صليتوا، يخش كده، يخش اوضه بنته، يستأذن بنته، ماشي لبسك ايه يا بنتي؟ وريني اللبس اللي عندك. لا اللبس ده ما ينفعش، اللبس ده حرام، اللبس ده يغضب ربنا. يربيها تربيه من صغرها على الحرام والحلال، يربي ابنه من صغير على الحرام والحلال، وان ده يزعل ربنا وده يغضب ربنا. يعلمهم يخشوا مع بعض مسابقه قران، الاثنين يحفظوا قران كده، هو وولاده يقعدوا يحفظوا اهل البيت قران، عشان بيت يكون بيئه قرانيه. هو ده المفروض، ده المفروض في التربيه. يعني انا متخيلين اب ما يعرفش حاجه، بناته بقت بتلبس، بنته اللي كانت بتلبس حجاب قلعت الحجاب وهو ما يعرفش ايه. امال انت قاعد في البيت بتعمل ايه؟ بنتك بتمشي مع اولاد، انت قاعد بتعمل في البيت بتعمل ايه؟ بنتك بتكلم ولاد وتسهر مع ولاد طول الليل، انت بتعمل ايه؟ ما تقوليش اصل الحياه ومش الحياه. انت تاكل عيش حاف، تاكل عيش حاف بس ولادك تربيهم تربيه سليمه. انت عمرك ما هتتحاسب على الاكله واللقمه اللي انت هتحاسب، اللي انت هتاكلها لهم، بس هتتحاسب على تربيتك اللي انت ربيتها لهم، انك تربيهم على الرضا. لقمه العيش دي الحمد لله، تعلم ولادك نحمد ربنا على لقمه العيش الحاف اللي انا هاكلها، بس بربيكوا تربيه صح، مش تربيه مليانه رفاهيه. البنت تعمل اللي هي عايزاه. العيل الصغير بقى بيمسك دلوقتي الموبايل ويقعد على الموبايل بالساعات. نعم يا حبيبي، نعم يا بابا، موبايل اللي الطفل صغير يمسكه؟ مفيش حاجه اسمها طفل صغير يمسك موبايل دي اصلا. لحد ايه؟ لحد دخول الكليه، اقصى حاجه في الثانوي عشان تبتدي مع ابنك يجي موبايل بزراير ما فيهوش نت، يتعلم كده من صغره. مفيش حاجه الكلام ده. وانك تكون رقيب عليه في نفس الوقت صديقه مصاحبه. ابنك في مشكله تقف جنبه وتساعده، وتعلمه كمان نقطه مهمه جدا، انك تعلمه يتحمل مسؤوليه اخطائه. لو غلط دي غلطتك. ابنك ما جابش المجموع الكويس، جاب لك مجموع في الدراسه، هتعمل ايه؟ لا مش هقعد انفخ فيه واشتمه واضربه كده. انت تتحمل مسؤوليه افعالك. انت ما ذاكرتش ودي نتيجتك. تعلمه يكون قد المسؤوليه وانه راجل ويتحمل. ايه دي الرجوله؟ ايوه والله دي الرجوله، دي الابوه، دي الابوه، دي الابوه. خليني اقول لكم حاجه يمكن هحاول اختم بيها. الساعه كام دلوقتي؟ بقالنا كتير مع بعض يا جماعه، معلش. خليني اختم، يعني هحاول اختم بيها، لان الموضوع والله العظيم موضوع مؤلم. اقسم بالله الموضوع مؤلم، والله العظيم الموضوع مؤلم وخطير، عواقبه كبيره وكتيره، والاضطرابات النفسيه اللي فيه كتير، واللي بتسبب اللي يطلع الابن تاجر مخدرات، وتطلع البنت مش كويسه او اخلاقيه مش كويسه او عاهره، والاب والواد يطلع عاهر والبنت تطلع عاهره ويطلعوا شواذ جنسيا ويطلعوا بلاوي سودا ب 600 نيله بسبب التربيه الغلط، بسبب التربيه الغلط. واللي يطلع عندهم معقدين نفسيا بسبب التربيه الغلط، وان بعد الاب عن البيت وهروب الاب من ولاده. والله انا افتكر
كنا في القاهرة، كنا رايحين انا ووالدي الله يرحمه، كنا رايحين المستشفى بتاعته. والدي كان بيتعالج عشان كان عنده القلب. قال لي كده بالظبط، وانا فاكر الشارع ده وفاكر المكان بالظبط. الكلام ده عدى عليه اكتر من 20 سنة بس فاكره وعمري ما انساه. لقيته بيقول لي بص انت كبرت، ايامك كنت داخل ثانوي، ان كنت بشد عليك فعشان عايزك تطلع تحت المسؤولية، عايزك تطلع راجل. احنا اصحاب. قالها لي كده، احنا اصحاب. انا بطبق معاك ان كبر ابن اخوي. احنا اصحاب، ما تخبيش عليا حاجه. واكيد انت صاحبي الوحيد، انت اقرب صاحب ليا. هنقعد نتكلم ونهزر ونضحك الكلام ده عشان انا بحبك. انا عايزك تكون مش ابني بس، واخويا كمان، وصديقي كمان. انت عارف، انت شايف الدنيا عامله ازاي. عايز اقول لكم اقسم بالله كنا بنخرج انا وهو خروج الصحوبيه. اصحابي حبوه زي ما حبوا ابوهم. كان الهزار والضحك والقرب، ولو في اي مشكله يخش يتدخل معاهم ويقعد يلعب معانا. انت متخيل يعني مثلا نقعد نلعب ده، تعالوا نلعب دومنه، تعالوا نلعب طاوله، يقعد يهزر ويضحك معانا ويقعد يقلش معانا ونقعد نتكلم. يوم ما مات ابويا، اصحابي كانوا بيعيطوا عليه واكن ابوهم مات. ده مش اصحابي انا بس، ولاد خالاتي ساكنين في البيت اللي قدامنا. ولاد خالاتي كبار، اكبر مني بكم، اصغرهم كانوا اكبر مني ب 10 سنين ولا 11 سنه. صحابهم الاثنين الولاد، صحابهم الاثنين الولاد كانوا لما كانوا بييجوا وابويا اتصاحب عليهم وكانوا بيلعبوا ضمنه وطاوله مع بعض، وابويا كان بيروح لهم وهم كانوا بييجوا يقعدوا هنا. يوم ما مات ابويا، هم كميه العياط اللي عيطوه عليه. ده حد من قرايبهم اللي مات، مش قريب، ابن جوز خالة صاحبهم او جوز خالة صحابهم. لحد النهارده فاكرينه. لما بيقابلوني بيفتكروه وبترحموا عليه بعد 20 سنة من موته. بقى 20 سنة، انتم متخيلين؟ هي دي الأبوة، هي ده الاحتواء. لما كنت أعرف مشكلة أروح له، يعالجها معايا بعقلية. كان يتعامل معايا بالعقل، كان يتعامل معايا مع انه كان شدة، لأن تربية جيش كان شدة. لا، كان في الأول كان شديد، بعد كده بقت الصحوبية. كان أقرب مني لوالدتي، كان أقرب منا بكتير. عايز أقول لكم لحد النهاردة بفتكره وبترحم عليه وأقعد أضحك من المواقف اللي كنا بنعملها مع بعض. ما بعدش عننا، ما بعدش عن أخويا. كان بيقرب لي وقرب لأخويا، كان بيحاول يقرب لنا، قرب لي أكتر وقربت له. لقيت الصداقة والحب اللي معاه كبير. الموضوع ما كانش فلوس، وأقسم بالله انا مش بقول لكم ما كانش فلوس وما كانش لقمه العيش، والله العظيم ما كانت كده. كان بيقول لي كده، بص، كان بيمسك كده، هات لي جيب القميص، هات لي القميص، انا عارف انك خارج، انا مش معايا غير، بص هم 4 جنيه هم، انت خد 2 جنيه وانا 2 جنيه، حاول تحافظ عليهم ما تصرفهمش على طول، بس خلي بالك لحد انا لسه ما قبضتش. والله العظيم ده اللي كان بيحصل، والله العظيم ده اللي كان بيحصل. لما كنت قاعد، عمري ما هنسى اليوم ده، عمري ما هنسى اليوم ده. الدنيا كانت مقفلة معايا تقفلها ما يعلم بالله ربنا. جيت قعدت في البلكونة قاعد مهموم، جوي وعيط والدنيا خربانة.
لقيته الوحيد اللي شجعني، داخل لي البلكونه قال مالك يلا فيه، مالك يلا فوق يلا فيه. قلت له يا بابا حاسس بفشل ودراسه وشغل، ما لقيتش الحاجه اللي انا بحبها، مش قادر اكمل. قال لي سيبها على الله، ربك هيحلها. والله كلمتين بساط، قال لي سيبها على الله ربك يحلها. ابويا ما كانش معاه دكتوراه ولا ماجستير ولا يعرف حاجه تنميه بشريه ولا كان فقيه في الدين، كان عندي انا من العلم ساعتها اكتر منه، وكنت احيانا كنت بعلمه. انتوا متخيلين؟ كلمتين بساط منه، والله كلام بسيط منه خلى الواحد خرج من الواحد اللي هو فيه، وقعد يهزر ويضحك معايا والكلام ده كله، وقلب من الموضوع هزار وضحك وتنطيط. هي دي الرجوله، هي دي الابوه، هي دي الابوه وهي دي الرجوله. هي دي المسؤوليه اللي بتتحملها لما تشوف ولادك وبتراقب ولادك، بتراقب ولادك بيعملوا ايه، بتراقب ولادك هما بيشتغلوا ازاي، تفوقهم في الدراسة عامل ازاي. بنتي ما صلتش، ابني ما صلاش، لا خلي بالك وصلي وتحببوا في الدين وتقربوا من ربنا. خلي بالك انت عندك تقصير في القرآن، عشان انت بتسيب البصمة يوم ما بتموت. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، هختم بيها: من قطع عمل ابن آدم إلا من ثلاث: صدقة جارية، علم ينتفع به، ولد صالح يدعو له. يا ترى ولادك بيدعوا لك ولا بيدعوا عليك ولا مش فاكرينك اصلا؟ انا سيبكم انتوا تردوا على السؤال ده. بكده انا خلصنا معاكم بس مباشر. انا عارف ان انا طولت، بس الموضوع والله العظيم موضوع مشكله كبيره، وكان فعلا يستحق ان احنا نتكلم فيه واللي انا اتكلم فيه، لان الموضوع مبالغ فيه وفي كلام كتير انا ما قلتوش. في كلام كتير انا ما قلتوش. في اب بيتخلى عن ولاده في وقت الزنقه وفي وقت الازمات ويقول لهم ماليش دعوه، عندكم امكم، ايه تربيه امكم، ويقعد يشتم ويسب فيها ويقطع فيها مع انهم طلاق خلاص والموضوع بالنسبه له انتهت. لا، هو لازم يقطع فيهم. وفيهم الاب اللي بيكره ولاده في امهم، وفي الام اللي بتكره ولادها في ابوها. الموضوع اكبر بكتير ومحتاج استفاضه كتير، بس قلت كفايه كده ونتقابل في بث مباشر جديد وفيديو جديد. واسال الله العظيم ان يهدينا وان يصلح احوالنا، واسال الله ان يغفر لابويا ويرحمه ويجعل قبر روضه من رياض الجنه ويجعله من اهل الفردوس الاعلى. واسال الله العظيم ان يغفر له ذنبه وان يدخله في الفردوس الأعلى يا رب العالمين، ويكون أنسه في قربه يا رب. أسعده في الآخرة يا رب زي ما أسعدني في الدنيا يا رب العالمين. يكون معه في الآخرة ويكون زي ما كان معي في الدنيا. وأشوفكم بس التاني، أشوفكم دايما على خير. السلام عليكم.